سارعوا للتسجيل في هذا الموقع الكندي الذي يتيح لكم تكوين لمدة 9 أشهر فيما يخص الناس الذي لهم اختصاصات في الارشيتكتور، يعني الهندسة والعلوم الإنسانية إذا كانوا عندهم دبلومات أو كانوا طلاب يدرسون في الجامعة في هذه الاختصاصات. فتابعونا بعد هذا الفاصل. بسم الله الرحمن الرحيم. كما شاهدت في بداية الفيديو، كندا تتيح موقع للتسجيل فيه. سارعوا للتسجيل فيه، يتيح لكم فرصة عمل لمدة 9 أشهر والراتب $2500 كندي. من هم يعني المطلوبين؟ هم كل من له دبلوم متخصص في يعني في الارشيتكتور، الهندسة بكل أنواعها، وإذ كان كذلك طلاب يعني دي étudiants يتابعون دراستهم في الجامعات أينما كانوا، فلهم الحق في التسجيل هنا في هذا الموقع. وإذا اخترت فإنك سيقومون بإعطائك لمدة 9 أشهر، فهو كما نقول تكوين لمدة 9 أشهر. المبلغ $2500 أمريكي لتلبية حاجاتك من الكراء والأكل والشرب. المهم، قبل أن ندخل، إذا كنت أول واحد شاهد هذا الفيديو، ما عليك الاشتراك في القناة ليأتيك كل ما هو جديد إن شاء الله ومفيد. قبل كذلك أن نبدأ على بركة الله، إذا أعجبك هذا الفيديو كذلك ما عليك إلا الضغط على زر لايك، وإذا لم يعجبك كذلك تستطيع أن تضغط على زر ديسلايك إذا لم يعجبك هذا الفيديو ولم تجد فيه أي فائدة. الآن نقوم مباشرة للدخول إلى هذا الموقع وكيفية التسجيل فيه. فالسارع في الموقع سيغلق في 9 مارس 2020، بعدها سيغلق، ثم بعد تقريبا 3 إلى 4 أسابيع يقومون من هو يعني نجح في هذه أو اختير، سيقومون بإرسالك عن طريق الإيميل هذا الخبر إن شاء الله. لكل واحد أتمنى له التوفيق. فندخل على الموقع هذا ولنا عودة بعد حين. عدنا إليكم مرة أخرى. ها هو الموقع. فيه الأول يدعم اللغة الإنجليزية واللغة الفرنسية، فهنا في الأسفل تستطيع تغيير اللغة التي تريدها وأنت فيها يعني جيد. نحن نعمل قمنا بتغيير اللغة إلى الفرنسية. بروغرام دو ستاج كوراتوريو. هذا الموقع كما قلت يتيح لك تكوين لمدة 9 أشهر، والمبلغ التي تتقاضاه هو €2500 موجودة هنا كما تشاهدون. من هم يعني المعنيين؟ Avec le programme de stage curatorial, le Centre canadien d'architecture souhaitait partager son expertise avec des étudiants ou des jeunes diplômés dans les domaines de l'architecture, du design, des arts et des sciences humaines aussi، يعني العلوم الإنسانية، intéressés à explorer des aspects éditoriaux et curatoriaux de l'architecture. Les candidats sélectionnés seront invités à se familiariser avec l'approche curatoriale du CCA, en particulier ses activités liées à sa collection des
كل واحد هذه يعني قلت الانتريسي هما لي ديبلومي لي زيتيديون في لي دومين هذو، الاركيتكتور، الهندسة بكل أنواعها والعلوم الإنسانية، والناس وكذلك الطلاب اللي يدرسوا في الجامعة في هذه الاختصاصات. La date limitée pour souhaiter ou soumettre une candidature est le 9 mars 2020. ساعة ومن بعد يغلق الموقع. حبيت يعني سارعوا للتسجيل فيه. هنا كل المعلومات الموجودة. tous les étudiants ou jeunes professionnels qui sont nés le 1er janvier 1990 ou après. يعني اللي زايدين هذا من الشروط لازم يكون ثان زايد في 1 جانفي 1990 et après، يعني ما بعد 1990. هذا من الشرط. كما تشاهدون ce programme de stage alloue une somme de 2500 canadiens par mois، يعني تقاضى 2500 دولار كندي par mois aux stagiaires sur une période de 9 mois pour couvrir les frais كما قلت de logement، يعني باش تغطي اللوجمون et le sujet تاعك à Montréal. هنا في مونتريال. la loi de l'impôt sur le revenu de Canada، يعني حتى كما يقولوا الضرائب، يعني إذا كنت تدفع ضرائب. La langue utilisée au CCA sont le français et l'anglais. Le stage n'est pas renouvelable، يعني 9 mois، يعني واحد ما يخسر والو. هنا نزلوا en bas تقرأ على ريسبونسابيليتي، كاع شي يحبوا هذا يعني هذه الاكسبيريونس اللي يديروها entre les étudiants et les diplômés. وهنا تدخل هنايا تشوف اون لين جو سي، هنا تدخل تعمر واذا كانت عندك دي كيستيون هنا هاوليك الايميل تاعهم ترسلهم اذا كانت عندك نيمبورت كال كيستيون. وهنا كاين دي كيستيون اللي الناس طرحوها، دي كيستيون ولا ريبونس عليها هاي موجوده هنا اون با. المهم ما نطولوش. واحد يدخل باش يسجل هنا اون لين جو سي سي، تدخل هاو الفورمولا بروغرام دو ستاج كوراتوريو 2020-2021 renseignements personnels. باش نصور لكم بيان le nom, le prénom, date de naissance, citoyenneté، يعني la nationalité, diplôme le plus élevé، diplôme تاعك شتا هو، instruction، الانستيتيوشن تاعك وين درتو، الكوريال، اني دوبتوسيون مثلا وين تديتو. كل شي اللي عندهم فيه اطوال لازم تعمرو. ادريس بيرسونيل تاعك كل شي هنا لي رونسينمون تاعك. téléphone، comment vous avez connaissé de ce programme، par internet par YouTube، ديرنا كيفاش تعرفت عليه. وهنا الكوريكولوم يعني لو سي في تاعك تكون ديجا بيان بريباري، تكون دايرو سور ان فلاش ديسك طلعو ديريكت، تابوي هنايا وتيليشارجيه. اناليز كريتيك هنايا ثان كما يقولوا البروجي تاعك، تحب تحكي على الاركيتكتور تاعك ولا لي سيونس ولا العلوم الانسانيه، دير ان تريديجي ان رابور n'importe quel domaine. Titre de votre analyse critique، تعطي un titre. référence، premier référence هنايا le nom prénom établissement département courrier professionnel، يعني سي التليفون بروفيسيونيل تاعك اذا كنت تخدم. سي دي انفورماسيون بيرسونيل، l'adresse، la ville وين ساكن، يعني في n'importe quel pays. دوزيام ريفيرونس تاع لو نو، يعني تعاود لو نو البرينو تاعك، باسكو سي دي هنايا هادو سي ملايا كما يقولوا استمارات، تعاود لو نو، تكتب لو نو لو برينو، نو دو فامي تاعك، تيترو بوست اوكيبي اللي راك تخدمو الان، ايتابليسمون وين راك، ديبارتمون،
الآخر تليفون بروفيسيونيل، كوريال بروفيسيونيل، ادريس بروفيسيونيل. إذا كنت تخدم هنايا فوالا هنايا دوكا ابري اون با تامبريمي لو فورمولير. هنا تامبريمي لو فورمولير و تحب تعمرو بار ان ستيلو نوار ديريكت. هنايا lorsque vous avez terminé de remplir le formulaire veuillez imprimer une copie pour toute consultation يعني ultérieure puis le soumettre. هنايا تعاود و نهار اللي ترومبليها كاينه لادريس اون با، تبعث سوا تبعث بار ادريس ولا بار ايميل دو بريفيرونس كيما يقولوا هما يبعثوا بار ايميل، وتيليشارجي لي ديبلوم تاعك والسي في تاعك ونتكل على ربي وان شاء الله التوفيق للجميع كما يقولوا. فالتسجيل هو الديرنيي ديلي هو 9 مارس 2020. سجلوا واحد بالك كما يقولوا علاه واحد ما يكون عنده الحظ ان شاء الله كما يقولوا. نتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله. وهذا ما كنت اريد ان اقاسمه معكم طبعا للفائدة ان شاء الله. والسلام عليكم.